اتصالات الجزائر راهي حاضرة في هذه الطبعة 30 لمعرض الإنتاج الجزائري، اللي راح نتيح الفرصة لزوار المعرض لاكتشاف الخدمات الجديدة وكذا العروض الترويجية والتخفيضات اللي راهي في هذا الشهر هذايا. الخدمة الجديدة اللي طلقناها هي خدمة الفيديو حسب الطلب la VOD تحت اسم دزاير بلاي، وهي منصة تحتوي على يعني محتوى 100% جزائري من أفلام ووثائقيات وكذا يصيبوا فيها مستجدات تاع اتصالات الجزائر. الولوج لهذه المنصة راح يكون عبر سواء الموقع الإلكتروني www.dzairplay.dz ولا عبر التطبيق دزاير بلاي اللي يوجدوه في المتجر جوجل بلاي. هذه المنصة راهي متوفرة لكل زبائننا مجانا، زبائن ايدوم ادي اس ال، ايدوم في دي اس ال، ايدوم فيبر اوبتيك، ايدوم FTTH، ايدوم fibre. يعني الولوج اليها راح يكون عبر يعني en introduisant le numéro téléphone et numéro client، رقم الهاتف ورقم الزبون، ويقدروا يعني يشاهدوا هذا المحتوى اللي هو 100% جزائري من افلام ووثائقيات جزائرية.